अस्सलामुअलैकुम सामीन। 21 ज़िलहिज्जा और 28 जून है। आज की ख़बरों की शुरुआत जामिया मज़ाहिर उलूम सहारनपुर के शोबा तजवीद के उस्ताद कारी मसूद फलाही मज़ाहिरी की तिलावत कलाम पाक से की जा रही है। متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. صدق